النهارده بيراميدز عنده فرصه في كاس مصر ضد زد ان هو يعادل ارقام الاهلي والزمالك في بطوله كاس مصر. ايوه يعادل الاهلي والزمالك في ارقامهم في كاس مصر. تعال اقول لك ازاي. بيراميدز في الموسم ده في كاس مصر ما دخلش فيه ولا هدف طول المسيره كلها. احنا اول ماتش في دور ال 32 كان ضد مسار وقدرنا نفوز في الماتش ده 2-0، علشان بعدين نقابل الجونه في دور ال 16 ونكسبها 3-0، وبعدها في دور الثمانيه نقابل بتروجيت علشان نكسبها 2-0، ونيجي النص النهائي قابلنا انبي وقدرنا نفوز في نص النهائي 4-0 على انبي. فحابب اقول لك ان النادي الاهلي طوال مسيرته كلها في كاس مصر ما استقبلش اهداف غير في نسخه واحده، وهي نسخه 2006 اللي قدر يفوز بيها بدون استقبال اهداف خالص. وبرضه نادي الزمالك طوال مسيرته في كاس مصر ما قدرش يفوز بكاس مصر بدون استقبال اهداف غير نسخه واحده بس، اللي هي في 2019. دي النسخه الوحيده اللي الزمالك كسب فيها كل المباريات وخد كاس مصر بدون استقبال اهداف. فالنهارده بيراميدز عنده فرصه ان هو يعادلهم ان شاء الله ان قدرنا نفوز على زد، لان نادي زد مع كابتن محمد شوقي فرقه صعبه جدا وعندها طموحات ان هم يلعبوا كونفدراليه، علشان لو خدوا كاس مصر هيلعبوا كونفدراليه. فماتش النهارده هيكون صعب وربنا يسترها ويعدي على خير ونرفع كاس مصر النهارده ان شاء الله.